السلام عليكم ومرحبا بكم في شهيوات احمد. نتمنى يا ربي تكونوا كلكم بخير وعلى خير. اليوم غنوجد معكم اللحم في الطنجيه. غنبدا بسم الله. عندي هنايا الطنجيه، عندي اللحم على قياس كل واحد. هاد الطنجيه ما غنضيفش ليها الملح لان المصير مالح، وكنضيف الحامض مصير، كنضيف السمن، معلقه ديال السمن، وكنضيف الثومه، وكنضيف الزعفران الحر، كنضيف القزبر، كنضيف الكمون، نصف كاس تاع الزيت العود. والزيت العود راني ضفته قبل ما نضيف اللحم، ما تصورش ليا. كناخذ الورق ديال الطبخ، واللحم راه غادي يطيب غير في داك المية ديال اللي كيطلق اللحم. وفاش غطيب هاد الطنجيه كندير الكوكوط، والكوكوط راه فيها الماء غليان، كنضيف ليها ديك الطنجيه وكنسد عليها ونخليها حتى طيب. بعد ما طابت كنزولها من الكوكوط وكنقدمها بالصحة والراحة.